النهارده هنعمل سمك مشوي في الفرن. هنعمله بطريقه جميله جدا، عملته معاكم قبل كده بس النهارده هقول لكم على التتبيله بتاعته. التتبيله بتاعته طبعا السمك الاول بتجيبيه وتغسليه غسله كويسه جدا بالليمون وشويه ملح وتسيبيه يتصفى، والمهم تخليه نضيف زي الفل تمام كده عشان الزفاره تروح، كمان شويه خل كده وبسيط وتغسليه وتسيبيه يتصفى تمام. هنجيب بقى راس توم اللي هي هنضرب كل المكونات اللي قالها لكم دي في الكبه. راس توم ومعاه فلفل شطه احمر، فلفل شطه اخضر، كمان معانا حزمه كرفس، حزمه كرفس او حزمه كزبره ممكن تعملي كده، شويه جزر مبشور، ليمون بقى وشويه خل تمام. دي بس الخلطه بتاعتنا اللي هنضربها في الكبه. بعد كده هتاخدي السمك بقى تحطي تغرزي بقى بالسكينه كده وتعملي فيه فتحات عشان طبعا يستوي معاكي كويس في الفرن. وبعد كده هتتبليه وتركنيه زي ما انت شايفه كده، هسيبه شويه، ممكن تسيبيه ساعه ساعتين، كل ما تسيبيه في التتبيله بيبقى احسن يعني تمام. وبعد كده انا عملت بقى بعد ما خلاص تبلت السمك انا هعمل معاه شويه رز. مثلا انا عملت معاه رز ابيض قبل كده، عملت رز صياديه، عملت رز بالبصل. النهارده هعمل معاه رز حبه وحبه تمام كده. معايا بقت التتبيله بقى اللي قلت لكم عليها اهي، شويه جزر كده مبشور، وكمان الخلطه اللي قلت لكم عليها اللي ضربتها في الكبه اللي هي قلنا عليها الثوم والكزبره والفلفل والبصل الاخضر. البصل الاخضر اساسي ان انتوا تحطيه في الكبه، يا تحطوه في الكبه تفرميه وتتبلي بيه السمك وتعملي بيه برده الخلطه اللي احنا هنسقي بيها السمك دي. كمان معانا الليمون وشويه بقدونس، ده كل ده ومعانا كمان خل اهو. بعد ما السمك يتشوي في الفرن هعمل بقى احط على المكونات دي كلها شويه من الميه، وطبعا هو عليه الملح بتاعه، وشويه كمون بقى وشويه كزبره ناشفه وكل الحاجات دي، وهسيبهم طبعا واجهزهم لحد ما السمك يخرج من الفرن. اول ما السمك يخرج من الفرن هسقي بقى، هحطه في التتبيله اللي انا عاملاها دي تمام. عملت بقى كمان بتجهزي السلطه الخضراء، لازما جنب السمك سلطه خضراء سواء هتاكلوا بعيش او هتعملي رز. السلطه الخضراء زي ما انت شايفه جميله جدا، بتعمليها وتحط برده عليها بصل اخضر. طول ما البصل الاخضر موجود يا جماعه في السوق لازم تستغليه وتستفيدي بيه. الجزر ده قصدي البصل الاخضر ده مفيد جدا جدا، قلت لكم لعضله القلب، فيعني سبحان الله العظيم ربنا خلق لنا حاجات جميله لازم نستفيد بيها. بتقوي عضله القلب. الجزر اللي هو البصل الاخضر مفيد جدا جدا يعني. فعملنا السلطه طبعا هتحطها في التلاجة عشان عليها بصل، او ما عليهاش بصل بتحطها في التلاجة تمام. جهزنا كل الحاجات دي بقى، هشوي السمك وارجع لكم تاني. كده زي ما انتم شايفين انا هعمل سمك مشوي بالرده زي ما انتم شايفين كده. حطينا السمك في الفرن طبعا ما بنعلهوش قوي زي ما انا قلت لكم عشان السمك ما يتحرقش ويكون ني، فانا ههديه كمان عن كده شويه تمام. يعني بسم الله ما شاء الله. بندهن الصينيه شويه زيت كده صغيرين مش كتير قوي تمام كده زي ما انتم شايفين. وبعد كده نحط نعمل السمك بالرده ونحطه في الصينيه كده. الرز اللي قلت لكم عليه عملته جنب السمك بتاعنا النهارده عفوا رز حبه وحبه زي ما انتم شايفين كده. الحبه دي بتاخدي شويه من الرز بعد ما تغسليه وتحمريها في شويه الزيت تمام كده. يا ريت تعمليه في زيت ذره او زيت نظيف ما يكونش ليه ريحه عشان الرز يطلع كده طعمه جميل. وزي ما انتم شايفين اهو الرز مفلفل وجميل مش معجن. وبتزوديه الميه عادي بقى، انتوا اكيد كلكم شاطرين وبتعرفوا تعملوا الرز. عملت معاكم انا الرز قبل كده كتير عشان كده ما عملتوش من اول تمام كده. سهل جدا يعني وبسيط. تقدري كمان تعمليه مش جنب السمك بس، جنب الاكلات العاديه يعني الطبيخ وكده. الرز اللي هو حبه وحبه ده كده زي ما انتم شايفين اهو بدا يحمر واحمر من تحت. هنبدا ايه نسقيه بقى شويه ميه كده اللي عليها الجزر. لسه برضو هنسيبه تاني يا جماعه يستوي في الفرن تمام. شايفين الجمال؟ الله الله الله. بس هنسيبه بقى في الفرن شويه كمان لحد ما يحمر اكتر من كده شويه. كده خلاص خلصنا السمك بتاعنا شويناه، وحطيت عليه برده ميه تاني من اللي انا عملتها ووريتها لكم اللي هي الدقه اللي هي فيها جزر وفيها برده نفس الخلطه اللي هي فيها تتبيله السمك. وحطينا كمان ليمون وشويه خل وشويه ملح صغيرين. السمك طالع ما شاء الله جميل جدا جدا تحفه ما شاء الله يعني. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. والرز كمان وريته لكم، عملت الرز حبه وحبه معاه المره دي وشويه سلطه طحينه، وكمان حمرنا سمك المكرونه زي ما انتم شايفين. لازم تطلعيه يكون محمر كده ما يكونش يعني فاتح عشان يبقى مقرمش وحلو. وشويه سلطه
خضراء طبعا بجزر وخيار، بقدونس، بصل اخضر، طماطم، كل حاجه، فلفل اخضر، فلفل حامي. ادي الرز. الاكل ما شاء الله شكله جميل. اتفضلوا معانا. اتمنى يكون الفيديو القصير ده عجبكم، واتمنى تدعمونا بلايك وشير. مش مشترك عندي في القناه يشترك ويفعل زر الجرس علشان يوصلكم كل جديد، واشوفكم على خير باذن الله في فيديو جديد. مع السلامه.